المزال هو روح الثقافة نتاعنا نتاع الطوارق، وهي أول آلة عزفت عند الطوارق وهي آلة الإمزال. أنا أسستها الفرقة هذه. الفرقة هذه بديناها طبعا نهار جيت الإمزال هنا، جيت انضميت للجمعية هذه من أجل الإمزال، لأني واحد من الناس أنا نحب الثقافة نتاع بلادي بزاف، وثانيا نحب الآلة هذه اللي يقول لها آلة الإمزال، لأن هذه الآلة محرمة علينا نحن كرجال. ومن بعد احنا قلنا نطوروها الموسيقى هذه، طبعا نطوروها نوصلوها، المهم نوصلوا الميساج هذا نتاع الحب والسلام، نوصلوه لأبعد مكان. موسيقى نحبها ملي كنت صغير، نعزفها ملي كنت صغير، مازال نقرا في ال primaire، صغير بزاف كنا نتعلموها، كنا نشوفوا الجماعة القدام هادو كيما دناباي، كاينين فنانين كيما ديناري وين نسمعوهم. الجيتار أنا تعلمتها في 1998 مع ولاد خالتي، تعلموا الجيتار، كنا نخدموها بالبيدون لوحة، مازال صغار في يغنوا على التقاليد نتاعنا، يغنوا على الثقافة نتاعنا، يغنوا على جبالهم، يغنوا على تغني امرأة على راجل، يغني راجل على امرأة، ونغنوا على جمال المرأة، ونغنوا على سما نغنوا على حوايج اللي يقدر أي واحد يسمعها. حنا نتبعوا style blues ال rock على طبع الآلات، كي ندخلوا الآلات العصرية. الآلات العصرية كي ندخلوها نمشوها على style ال blues وماشي في الموسيقى، على خاطر الموسيقى نتاعنا حنا ما عندهاش سولفاج، ما عندها والو، منعدمة، مخرجينها من ريوسنا. هذا هو سميناها blues désert. والله هي مثال تجيني أغنية على تينيري كما يقولوا الصحراء بالترقية تينيري، نكون مريح في الصحراء ياك، ونقعد نعبر زعما على الصحراء والجمال نتاعها والطبيعة الخلابة والصمت الدامس كما يقولوا اللي رانا نعيشوه زعما في الصحراء. ولا هكار يهرول عيتنا، قلبه الهكار واسع يا خوتي، قلبه الهكار واسع. ما كانش بنادم اللي ما قالش زعما القلب نتاع الهكار فيه كما يقولوا الالهام. الهكار هنا اللي يجي يلقى الهام، يلقى يلقى الطبيعة اللي خلقها ربي سبحانه وتعالى، ياك يتعجب في الطبيعة اللي كاينه في الهقار هنا، ويتعجب في الصمت اللي كاين في الهقار، زعما ال calme كيما نقولوا الخلوي. وقلنا هقار انت استرها، قلنا هقار هو الحب، قلب الهقار هو الحب، فيه الحب. وين بدا وين بدا ورلا وسيس عليك انت، ورلا وسيس عليك انت، عليك انت. ما كانش زعما في حياتي مشيت لواحد ونقول له الف لي ولا اعطيني، نروح للشيوخ الكبار نجيب عندهم كلام صح، خطرات نجيب عليهم كلام، قصيدة واحدة نقدر نخدم منها 10، لأن علاه كلامهم كما يقولوا واسع واسع، زعما يمس جميع المجالات، يمس الطبيعة، يمس المجتمع، يمس الحب، يمس السلام. درنا باين نعرفو ملي أنا صغير، نشفى عليه كان يغني في البلاصيت. سينينا كل قبال انت تجراوهي كنت تجراوهي. هو قديم في الفن بزاف، قديم بزاف في الفن، هو من 1993 أول شاب في تمرست غني الموسيقى بألحانه وكلماته. كنخدمو معاه كيشغل واحد قريبنا، كيشغل واحد génération تاعنا، ما وقت الخدمة normal، وقت الخدمة الحاجة اللي نحبوها حنا يديرها، والحاجة اللي يحبها هو حنا نديروها. وهنا نريبيتو toujours، رانا هنا في دار الامزاد هنا مع les répétitions تاعنا باش نتجو، باش ما نحبسوش، خاطر الفنان هو كيما شجرة، كيما شجرة، والشجرة هذيك الا خليتها الفن واش هي؟ كيما شجرة. انا فسرت بتفسيري انه كيما ورده، مادام راك تسقي فيها راهي تكبر، بصح كي تخليه تيبس، هذيك الورده تيبس تروح. والفن هو بحر. أنا نعزف على آلة الجيتار، وعندنا deuxième guitare يستعملها صديقي وزميلي اللي راه ورايا هنا ياك، وكاين troisième guitare هي آلة la basse ياك، وكاين djembé أفريقية، آلة أفريقية احنا نستعملوها بزاف، وكاين la calebasse، calebasse هذه نستعملوها حتى هي، وكاين la batterie، وعندنا ال saxophone ثاني نستعملوه، ونستعملو حتى ال violon. غمد السلام قالت سكتوت هنا دزارن. لما فيك لما سنين مصدق غمت السلام قلت سكتوت هنا دزارن. كي نروحوا للخارج نخدموا، عندنا liste pleine نخدموها، كون غنا فيها مريبيتين مع الساكس نتاعنا، مع ال batteur تاعنا، مع ال violoniste. كي نروحو تما نروحو prêts. تيسين النمصد غايمة السالم يقال تسكتوت هنغد الزارن، يقال تسكتوت هنغد الزارن آزل ونمصد آزل لموها سيسان العالم تساوي التاني تساوي تموها وهار المدان، تساوي تموها وهار المدان، تساوي تموها سيسان العالم. أغريغي ما واضن مدان ويغنى كالوا، أغريغ الشباب مدام ويغنى كالوا ويناه هكارمي وين اللي هين يا هكارمي وين كلم هضنين آساوا غراه توماستون وتتيلو الموليا فل تغاها متاغتي نوان تمدا وتتيلو المكوني يستغل سوا الموليا تغاها متاغتي راون البابن الوقس ترامد التاسي ما ستب أنا اختجروا مدا أكون ستقبل مليح. مرحبا بكم. أنا غتاسم نغد قوال غير قوال غسيل ودينا تغرد يا قوال غير الدين تغرد نسل ومرحبا بكم. نهادو انا للتاسمي ما واضن ويرهنينا المود ويرهني موسند نهار تنغرد ويرغ قلني ناقنا ونكلت ما شطتو ما سموها. مرحبا بكم.